السلام عليكم. بغيتي تهتم بصحتك؟ فهاد الفيديو ليك. وجبة صحية فيها بروتين، دهون صحية، خضار وحتى البروبيوتيك وقليلة ال carb. خديت 3 البيضات وزدت عليهم نص avocat، ممكن تستعملوا l'avocat كلها، انا خديت غير النص، وزدت عليهم معلقه صغيرة ديال الموطارد ومعلقة كبيرة ديال الجبن الابيض، ممكن تستغناو عليه الا ما بغيتوش، هذا جبن ابيض ديال الدار. زدت عليهم شوية د الملح، شوية د البزار، ممكن ديروا فلفله حارة على حسب الذوق، شوية ديال الخل التفاح، ممكن ديروا الحمض، ومعسهم على هذا الشكل. من الاحسن اننا نخليوهم باينين شوية، ما يجيوش بحال la purée. خديت شوية ديال الفلفله مشوية والبصله واوراق الجرجير، ممكن نزيدوا اللي بغينا على حسب المتوفر وعلى حسب الذوق. من بعد خديت اوراق الخس صغير على هذا الشكل وعمرته بالحشوه ديالنا، كيجيو من داك الشي رفيع. ممكن تناولوهم في الوجبة الاولى من الصيام متقطع كيف ما درت انا، وممكن تعتبروهم مرافقات لاي وجبة اخرى تاكلوهم بضمير مرتاح. وباش نزيد من القيمة الغذائية ديال الطبق زدت ليه مخمر الملفوف الاحمر، ممكن تزيدوا اللي بغيتو اللي متوفر عندكم، مهم تكون اضافه صحية. وما تنساوش اختياراتنا اليوم هي صحتنا ديال غدا.